الخائن رونالدو انتقل إلى النصر، هل هو فعلا خائن؟ تعالوا أحكي لكم بس دقيقة. صحيح أنه كريستيانو صرح بزماناته أنه هو ماله من اللاعبين يلي بيعتزلوا بقطر ولا أمريكا وما شابه، هو لاعب مختلف وبده يعتزل بقمة مستواه. طب ليش خان الجمهور كله وراح انتقل للنصر؟ ببساطة كريستيانو رونالدو تغيرت وجهة نظره تماما عن كرة القدم. نعم صحيح هو حكى هذا الكلام، ولكن لما كان بعز شغفه وعز شبابه. لما بنجي نطلع على آخر مقابلة لكريستيانو قال فيها بصريح العبارة: أنا شفت أشياء جديدة بكرة القدم أنا ما كنت شايفها. كرة القدم من الآن فصاعدا هي business بالنسبة لي، وانتقاله للنصر هذا أكبر دليل أنه شغفه بهي اللعبة مات. للأسف جمهوره بالغ جدا بردة الفعل، وهو ما اتخذ القرار المناسب لشخص عمره 38 سنة. شخصيا كمحب لميسي متمنى يعتزل الآن، اليوم قبل بكرة، وكل يوم عم يمضي كل مالي عم زيد تمني أنه ميسي يعتزل، لأنه أي لاعب بيتأخر بالاعتزال مستحيل يعتزل بالقمة.